المنتخب مثلا ديال الجزائر اللي داز هو الاول في المجموعة ديالو، الاول في المجموعة E، غادي يكون هنا الماتش ديالو غادي يكون في الملعب مركب مولاي الحسن. يعني الجزائر غادا تدخل في مولاي الحسن، وإلا بقات هي الاولى في ال groupe ديالها، الماتش ديال الثمون غادا تلعبوا في نفس ال terrain، يعني غادا تكون مزيانه لها، تكون مولفه ال terrain. الاول من المجموعة E غادي يتلاقى مع الثاني ديال المجموعة D. الثاني ديال المجموعة D فرضا دازت عندنا هي الكونغو الديمقراطيه، غادي يكون عندنا هذا الماتش هذا مع من تقدر تلاقى مثلا مع الجزائر. فين يلعبوا؟ يمشيو يلعبوا في مراكش. المنتخب المغربي، نكملوا دائما في الشرح، داز مثلا في هذه الجهة هذه كتوقع مثلا دازت الجزائر، ها هي طريقنا كيفاش غادا تكون. اذا من هنا نكونوا واضحين الاخوه، كاين بزاف ديال les pages وهذا كيقول لك كتوقع المغرب والجزائر في ال finale الا بقاو كيربحوا بجوجهم، ما يمكنش.